السلام عليكم شباب، شلونكم؟ وياكم علاء من قناة عراقي جيمر. اليوم عندنا مقطع جديد. اليوم ان شاء الله راح نشوف، راح نلعب هذا ال mode الازرق، التحدي الازرق. يعني جميع ال community بديتها و YouTubers سوا عليه، يعني سواء كانوا خليجيين او عراقيين، يعني سوا اي شيء نسوي عليه احنا. طبعا راح نحاول نخمن. طبعا اول شيء راح نحاول نخمن عن المرجاني، وثاني شيء راح مو راح افكر عن المرجاني، وثاني شيء راح افكر بأمين حسين، وثالث شيء راح افكر بديفيد بيكهام. okay، هسه نلعب. اول شيء راح افكر بعلي المرجاني مثل ما قلت. طبعا هسه منزلها. نعم، يلا ننطلق. okay، هي شخصية كرتونية؟ لا. بس يلا خلينا نغير الدعايات. شو السالفة؟ شو السالفة؟ اكتب عشان التلفزيون؟ لا. لا، ما اعرف شخصية ذيك. لا. مرتبطة بألعاب الفيديو؟ ايش؟ نعم. اسم العراقي؟ نعم. براس مفتولي؟ ظهر يمكن. هل تضع شخصية قناع على وجه؟ لا طبعا، جدي شايف. هل ورث الحكم عن أبيه؟ لا. هل هذا الشخصية من الخارجي؟ لا يمكن. هل ترتدي الشخصية نظارة طبية؟ والله يمكن. إيه، هو كي أتذكر أخبار يرتدي نظارة طبية. الشخصية على القناة؟ هل الشخصية في قناة شنو؟ لا. شخصية؟ هل سافرت شخصية فرنسية؟ نعم. تعيش شخصية جنوب فرنسا؟ لا. بالغة السن؟ نعم. شنو؟ لا لا، اسمع، غير بدي أسأل. هل تحتاج شخصية من ويلز؟ نعم. جابه، أتوقع جابه، أنا متأكد جابه. جابه علي المرجاني، YouTuber عراقي. لو عندنا المرجاني من ناحية المشتركين، وهذا أول واحد جابه إنه. هسه نروح الأمين حسين، هسه نروح الأمين حسين إن شاء الله. طبعا هسه 1-0 إلي. هسه نروح الأمين حسين إن شاء الله نعرف، إن شاء الله نعرف، أنا أريد نعرف. هل اشتهر الشخصية عن طريق اليوتيوب؟ نعم. لا. متنكر؟ لا. عراقي؟ إيه صح، بس هو ما رجعت خليجي. هل الشخصية من الخارج؟ لا. دويتو مع مغني راب؟ لا، ما أتوقع. بشقاوة بعض الأحيان؟ أنا لا أعلم. كانت مشهورة قديما؟ لا. صح، نعم. مبرمج حاسوب؟ ما أدري، أنا لا أعلم. كنت الشخصية نظارة طبية؟ لا. تبع الشخصية نظارة؟ لا لا، لا. نادي هجرة السعودي؟ لا لا. شو ماينكرافت؟ ما أتوقع. مع المرجان، مو على المرجان، مين يحكي يلعب ماينكرافت؟ نحكي يلعب ماينكرافت، نقل من الممكن. محترفين لعبة كلاش اوف كلانس؟ ما تزعل عليها أول، بس خلينا نقول نعم. هل الشخصية من القتلة المجرمين؟ لا. محترف في لعبة فيفا؟ نعم، مرة صحيح. مغتربة؟ لا. متغربة عن بلادها الأم؟ لا. يمكن هو عايش في العراق. تحب الانتقام؟ أنا لا أعلم. يلعب كاونتر سترايك؟ يمكن، يعني ممكن. هل الشخصية شيء أمان البيع؟ أنا لا أعلم، شو أدري أنا. لعبة هابي ويلز؟ يمكن، الظاهر لا. لها لحية خفيفة؟ نعم، أتوقع عندنا، ما أتذكر. ضعيفة البصر؟ لا. يمكن جابه، أتوقع جابه، أنا أتوقع جابه. جابه جاب لنا أمين حسين، جابه. يعني أكيد، يعني هو جاب هذول الاثنين العراقيين، ال YouTubers اللي يروحوا على راس العراقيين، طبعا مو على راس العراقيين، يعني عفوا صارت. طبعا يعني كذا راح يحط اليوتيوب، بس يعني نحن ما عاد يتابع. طبعا جاني إشعار رسميا، يلا عشان الألعاب. نفكر بديفيد بيكهام 8. Okay. صيغة الشخصية عن طريق؟ لا. التلفزيون هو كان يظهر على شاشة التلفزيون؟ لا، لا. نقلت الحكومات؟ لا. شخصية مسلم الديانة؟ لا، مو مسلم الديانة، هو بيكهام. من عالم ألعاب الفيديو؟ لا. التقط شخصية على قدمين؟ نعم. تبي بعد. هل الشخصية أنثى؟ لا. توفات؟ لا. تتكلم شخصية اللغة العربية؟ لا. أصل عربي استعمار؟ لا. من عالم أنمي؟ وين يا صاحبي، وين الأنمي الياباني؟ جاوب عليه بكام. شخصية أكيد تمتلك سيارة يعني. هاي أسهل، أكيد لعبة ريال مدريد وطريقة الفيديو. أنا اللي بعده. برتغالية؟ لا. إسبانية؟ لا. يرتدي قميص رقم 11؟ لا، لا. دور فنان في التلفزيون؟ لا. من عالم المافيا؟ لا. والله أتوقع ما راح أجيبه. لا. يعني الشخصية تاخذ نص الأشياء؟ لا، لا أعلم. فعلا أنا ما أدري. شعر أشقر اللون؟ يمكن. قام بطولة في فيلم سياسي كوميدي؟ لا. طبعا هل هو بس موقع إلكتروني؟ لا، لا. ما يستوي بس تعال ارجع ارجع ارجع. لا، لا. شخصية كرواتية؟ لا. هل اشتركت شخصية في برنامج عيش سفاري؟ لا. هل تمتلك الشخصية أسلحة؟ لا. ما شخصية، استغفر الله. لا، هذا الشخصية من ضفة غربية؟ شلون يعني؟ شلون الضفة الغربية؟ يعني قصدي عن الغرب. لحظة نشوف، يمكن جابه، يمكن جابه. توني كروز؟ لا، مو توني كروز. نقول له استمر؟ قال نعم، أنا استمر. هل استقال من منصبه؟ نعم، استقال من كرة القدم. لغة إنجليزية؟ نعم، جاب، نعم جاب، أكيد جاب. وش جسمه؟ يمكن، يمكن. شو صعب خط وسط؟ أي جابه، أنا متأكد 1,000,000% جابه، جابه ديفيد بيكهام لاعب إنجليزي. والله يحط مشي. Okay شباب، من هنا وصلنا إلى نهاية الحلقة. لا تنسوا الاشتراك في القناة. إنجليزي شو ينصحك حتى لو يشوفون يا جماعة. إلى هنا وصلنا إلى الحلقة، الاشتراك بالقناة وال like ليصل كل جديد من قناتنا، قناة عراقي جيمر. مع السلامة شباب.